السلام عليكم، معاكم يوسف من قناة دوجز هاوس. حلقة النهاردة إن شاء الله هتبقى عن الكلب الدلمشن. كلب الدلمشن في الأصل كلب صيد، كان الصيادين الريفيين بيستخدموه في صيد الفئران والطيور والغزلان، وكان من أشهر الكلاب في مجال الصيد علشان كان بيقدر يجيب الحاجة اللي اصطادها من غير ما يموتها، كانت بتبقى حية في بقه، ما بيغرس أسنانه عليها ويموتها. هو كلب سريع جدا، علشان كده كان بيستخدم في الصيد واتسمى بالاسم ده نسبة لبلدة اسمها دلماتيا في النمسا على الساحل الشرقي من البحر الأدرياتيكي. الكلب الدلمشن كلب حجمه متوسط وجسمه ناعم وأملس، ومعندوش شعر خالص يعتبر، وعنده جسم عضلي. ودان الكلب بتبقى على شكل مثلث، وعينه بتبقى لونها أزرق أو بني. والكلب ده ألوانه بتبقى أبيض في نقط سودا، أو ممكن تبقى أبيض في نقط بني، بس ده نادر يعني، وبيبقى غالي جدا لو لقيته. وزن الكلاب الدلمشن بيختلف من الذكر للنتاية، فالذكر وزنه بيبقى من 12 ل 32 كيلو، والنتاية بتبقى من 16 ل 24 كيلو. وبرضه طول الكلاب دي بيختلف من الذكر للنتاية، فالذكر طوله بيبقى من 53 ل 66 سنتي، والنتاية بتبقى من 46 ل 64 سنتي. الكلب الدلمشن كلب نشيط، بيحب اللعب جدا، وبيحب عيلته، وبيتعامل كويس مع الأطفال والحيوانات التانية بس بالتدريب. وهو بيخاف من الضلمة وما بيحبش يبقى في مكان لوحده، وهو كلب بيحمي صاحبه حتى لو هيموت في حمايته. كلب الدلمشن كلب ودود ولطيف، مش شرس خالص، بس مش بيبقى كويس مع ناس ما يعرفهاش، يعني ما بيلعبش مع ناس ما يعرفهاش ولا يتعامل معاها. بيبقى ما بيع... ولا بيبقى شرس عليها ولا بيبقى كويس معاها، غير مثلا الجولدن اللي هو بيبقى بيلعب مع اي حد كده وخلاص حتى لو ما يعرفوش. هو ممكن الكلب الدلمشن يتدرب على الشراسة ويبقى كلب شرس، بس انا مش بنصح بتدريب النوع ده من الشراسة. الكلب ده رغم ان شعره قصير بس بيقع منه شعر، فلازم يتسرح يوميا او 3 مرات على الاقل في الاسبوع. الميزة بقى في الكلب ده انه بيتعلم بسرعة، فبيبقى سهل في التدريب، مش عنيف خالص، بس بيحتاج مكان واسع يتدرب فيه عشان يعرف يجري وكده. الكلاب الدلمشن كانت برضو بتستخدم مع رجال المطافي، فكانت بتمشي جنب الخيول، لان العربيات المطافي زمان كانت بيجرها خيول، فكانت بتمشي جنب الخيول، ما كانش بيحصل اي مشكلة، وكانت بتنام معاهم كمان في الاسطبل. فكانت علاقتها كويسة جدا مع الخيول، غير عكس اي نوع تاني من الكلاب. وكان برضو الكلب ده بيستخدم في السيرك علشان حركاته المضحكة وذكائه العالي. متوسط عمر الكلب الدلمشن من 11 ل 13 سنة، وممكن يوصل 16 سنة، بس على حسب صحة الكلب. كلب الدلمشن بيجيله أمراض كتير، زي الحساسية والصرع وكسور الغدة الدرقية وأمراض تانية. وأكتر مرض بيتعرض ليه الكلب ده هو الصوم، يعني إن الكلب يفقد قدرته على السمع وما يسمعش أي حاجة، فده أكتر مرض ممكن يتعرض ليه النوع ده من الكلاب. فلازم تتابع مع دكتور بيطري علشان تتأكد من صحة الكلب، وإن الكلب ما يتعرضش لأي أمراض. الكلاب الصغيرة لما بتتولد بتبقى لونها أبيض خالص، والنقط السوداء بتبدأ تظهر فيها بعد أسبوعين من الولادة. وانت رايح تشتري كلب دلمشن أو أي كلب تاني، تروح مزرعة أو محل موثوق فيه، مش أي محل كده وخلاص أو أي مكان كده وخلاص. وياريت يكون معاك يعني شخص عنده خبرة في الكلاب، عشان يساعدك في اختيار الكلب، وما يضحكش عليك ولا يتخش فيك في أي كلب، إنه يكون مخلط أو تعبان يعني وكده. الكلب الدلمشن اكتر انواع الكلاب بيتغش فيها، فلازم زي ما قلت لك يبقى معاك شخص او تروح مزرعة، لان المزرعة بتضمن لك كلب نضيف ومتطعم ومع اوراق بقى انه كلب بيورو وكده. كلب الدلمشن وهو صغير بتبقى كفوفه حجمها كبير، وبوزه طويل، وصدره عريض شوية مش قوي يعني، ويبقى الكلب طويل حتى وهو صغير. ولما تروح تختار الكلب من وسط اخواته، هات الكلب اللي بيلعب وبيجري، مش الكلب اللي قاعد في حاله كده. فلو أي شخص حابب يبقى عنده كلب تسلية وجري ولعب، أنا بنصح بالكلب الدلمشن، وبرضه بيبقى حماية. فأنا بنصح بالكلب الدلمشن، ده كلب كويس جدا ومناسب لأي شخص. ودي كده تبقى نهاية الفيديو، يا رب الفيديو يكون عجبكم.
ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب في القناة وفعلوا الجرس علشان يجيلكم كل جديد، وشكرا.